بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. صلوا على حبيبه صلى الله على النبي. خلق الإنسان من علق. اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله. شيخ لا تحن من فضلك، اقرأ شيخ. وحده ما شاء الله. زدنا ما شاء الله. ربنا يبارك فيك، تقبل الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. وحدوا. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الله مميز ما شاء الله. والله أكبر. ما شاء الله. والله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. الله الله. ولله الحمد. لا إله إلا الله. والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. الله أكبر ما شاء الله. شيخ تكبير. شيخ خرق، هذه القراءات تنشر في العالم مستوى أو في بلاد الهند، وهؤلاء يتصلون به، هم يقبلون جبين الشيخ حرق ما شاء الله، إنهم يسلمون. جزاكم الله. خاصة في مدينة أحمد آباد ما شاء الله إنهم يقبلوا سلام. الله أكبر. الله الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم الأكرم الذي علم بالقلم بالقلم علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم نعم نعم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. تكبير تكبير. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. جزاكم الله. ما شاء الله. تقبل الله منا ومنكم جميعا. بارك الله.